تفقر علينا؟ والله شامر عليكم. ماشي، اكلكم لا ما اريدكم. انت من على الكلمة ما اريدك. يلا من على انا الكلمة. شايلكم. ابوي دلنا دلال واخافك عليك طابوقه طق لواحد ما له غرض. لا شيء. اطقكم والله اطقكم. عمي لا تطقنا، روح روح عمي، شيل راس شيل راس فقره، شيل راس فقره مظلومين. كنا زلمة. روح. تعال اللي جاي تعال. طب شنو ماشيك؟ يلا روح عمي، روح والله لا ما مالك الطلب، روح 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 لما وين الطلب، روح عمي روح. والله اشيكم عم اشيكم. عمي لا تطقنا، روح. شنو من اعدائكم؟ شنو؟ ما اريدكم. عمي شنو؟ واسع لي هذا بن عادل. ابوي والله ابتلينا عمي، عمي والله بلوى عمي، عمي عمي طالبين عمي، عمي والله بلوى. ادري هسه عادل شلون والله تعالوا لي. شيل. عمي شنو انت؟ بقد القندره وين؟ خاب والله ابتلينا عمي، تعالوا شلون والله عمي، عمي هذول ما لهم اهل، ماكو فلك والله ابتلينا بلوى. ولك عمي فوق شرك عمي، ولك عمي شلون والله تعالوا لنا عمي، عمي شلون والله تعالوا لي عادل، عمي عادل بن عادل عمي، عمي ما ادري شو يا هذول عمي والله ابتلينا بلوى عمي، والله ما ادري وين نروح، والله ما ادري عمي عادل، ادري ما له هل ما له عمام. الله اكبر عمي، يوميا مدينا خيرين وما يسوون شيء. الله اكبر ما يسوون شيء، ما ادري شو اسوي، ما ادري شو اسوي عمي بلوى، والله عمي بلوى، والله عمي بلوى، ابتلينا بلوى عمي، عم الله اكبر بوياي بويا، الله اكبر يعني ماكو. ادري عليك كحلي مثل شنو زاهد الوادي يحاسبني بحظه بغيت اترس بطرسه. شنو حكى؟ عاد ترى سكت لك هواي، انا ما حاسبني خطيه بحظه بغيت عليك كحلي ما خليك بالبيت غير اشارك كفك كفك شمهل. انت بسودة الجاي عادل، انت اول شيء عندك عقل مثلا، عندك واهمه وياي تورط. ادري مثلا ايش لقيت عادل شوية، لقيت عادل خير عاشق شك بحظه بغتي. شنو غلطك؟ شلون اخويا سلام؟ شلون امورك؟ شلون احوالك؟ الحمد لله زين، شلونك؟ ابو رقايا خالد انت شلونك؟ الله يحفظك. احوالك امورك؟ زين. يا بهالايام انا اسال عليكم. انا ذاك اليوم صار عندي الشغل. واحنا هم نسال عليك. بس خلنا نخدمكم بهاي السالفة. للاخ علي الكحلي يا اخي سوى عليه فضل ما حد مسوي. وانتم تعرفون علي الكحلي. علي الكحلي رحت له على مود قضية بس قدرني والله العظيم لحد اليوم ما احكي بالطيب مال علي الكحلي. علي الكحلي ورق اخونا وشاعرنا الكبير هو، وهذا الزلمة هذا لازم نروح له. اخونا سمعت بي قالوا لي يمكن صايرة عنده شغيله هاي لازم نمشي عليه. علي الكحلي ترى يستاهل خويه ولازم نمشي له. امشونا لي. نمشي له. نمشي له. انت ما اشوفهم رايكم على مود نخلي ونتوكل له. عندكم شغل ما عندكم شغل؟ لا احنا حاضرين. اذا حاضرين هذا الزلمة علي الكحلي والله العظيم تعمل عين علي، اخونا لازم نوقف له بالحلوه وبالمره احنا وياه، ما انتهي. خدمته من زمان قايل لنا. يا اخوي انا هم خابر وانا هم ما ادري. غير تخابرنا. ما ادري بعد هسه الحاضر يبلغ الغايب، وهذا علي الكحلي هذا اخ عزيز لكل العالم المجتمع هنا. هسه احنا جاهزين. يوصل من المواصلين وزلمه معروف وشاعرنا هو الكبير، احنا اليوم لازم نمشي له يا اخوي. يلا توكل. يلا قولوا يا الله. يا الله. عمي تعال اقول لك توكل اخويا. شلونك علي؟ شلون امورك؟ عمي فدوى ايدك. توكل عني. الله يساعدك. شلونك؟ اهدى اهدى اهدى، قول يا الله قول يا الله. والله العظيم يا عمي كفيلك الله، ابتلينا حسرة تفتيم هالفرخات، تفتيم يروح هنا ويجيبون ولد عادل، تفتيم يجيبون دقائق طق، اروح اشتكي عندي تفتيم ما يطيب فيهم. بس شوية اهدى هد امورك. والله ما يطيب فيهم. بالله العظيم بالله العظيم يا عادل اكبر باطل. باطل اقول لك والله العظيم باطل. هذا الزلمة انا متابعه وانا مرافقة، بالله العظيم افقر منه ماكو. يا اخي شو اسوي؟ الله لا يوفقك يا عادل. تفتيهم لو لا. شو يريد منك هو؟ شو يريد؟ يا اخي ما ادري تفتيهم هسه لا أعرف. مثلا يطلبني اوفيه، يا اخي طلبه طايحة ليه؟ هسه ابتليت بلوى انا. عم تريده من عندنا هسه شو تريد؟ تريده من عندنا قلبك تفتيهم، سوي له حل يا اخي، انت بربعي. احنا اليوم نسوي له، احنا خدامنا. سوي له شارع. شلون يعني؟ نروح العادل؟ نروح العادل؟ رفش فدوى قلبك علاء عبد الله بعد اخوك خادم سووا له شارع يعني مثل يعني خوش عم تعطيه مجال قل له فتش يوم يشيل. انا بدي اشيل انا عمي. عمي ما نخليك تشيل، احنا ما نشيل. ما اريده ما اريده ما اريده يا اخي شلون مثلا يعني لو يقتلني لو بس اعطينا مجال. هسه احنا راح نروح له، راح نروح له. عم السلمة مهموم من عادل. يا اخوي بشونا العادل. يلا بشونا. شونا. يلا بشونا. الله لا يوفقك يا عادل، شنو ذنب هسه هذا السلمة؟ يلا بشونا العادل عوفه. مهضوم انا. والكم هذا على الكحلي هذا يستاهل واحد يبغث عليه. مهضوم انا. بعد عقب ظلمه لابسينها مشلنا له. يلا مشينا. باطل عادل باطل. عمي اذا ابي حوبه ربي تفتين لا تسوي شيء ما اريك يعني تسوي. اي هسه وليد وين راح؟ ابويا ها واقف على الكحلي. إيه؟ بيتهم واقف بالحجار، ابنه ردت اطقه. أه؟ وهذا وقام يعارك بي ودفعني، راد يطيحني. بس لا طقاك. دفعني. اي بس ما طقاك غير؟ لا ما طقاني ما خوش. خليني. اقعد اقعد اقعد. انا ابنك ابويا ما بعد خليتني. ابوك هذا علي الكحلي شايف روحه شوفه. اي والله هو وابنه، بس بحظه وبختي اذا ما فك حلقة النوب اطب عيل البيت اكسره تكسر. شنو شايف روحه؟ شوف ترى وصلت حتى وياها. قلت له ابويا الا شيلكم. خوش بعد ابوك عافية. يلا السلام عليكم. اهلا 100 هلا. هلا خال الله يساعدك قواك الله. 100 هلا عبد. هلا خال علي. 100 هلا. هلا برفش. هلا بالشيخ. 100 هلا شيوخنا اهلا وسهلا. تفضلوا تفضلوا. شيل هذا شيل. تفضلوا تفضلوا. شيل ابوي هذا، شيل بعد ابوك. بعد ابوك شيل هذا. شيل هذا، شيل ابوي، شيلهن. شيل هذه بعد ابوك، شيلها شيلها. تعال شيل هاي. شيلوه هنيك. هلا والف هلا. حياكم الله. قواك الله. اهلا وسهلا. شلون؟ عادل شلونك؟ 100 هلا خالي. شلونك زين؟ شو اخبارك؟ مساكم الله بالخير. الله بالخير. شوكم؟ احنا تعبانين خوي. اي تسمعني؟ اي. وبعد حتى الله سبحانه وتعالى من خلانا كبار ما ظل تقدير بعد عندكم وياه. خير ماكو يا عمي. يا اخي علاوي الكحلي زلمة خير ومو من هاي العرب. شبيه؟ زين انت وابنك ترامى عليه حجار ابنك. وخالي ينحمل. وحق دفعني. عمي سولفوا له صاير على الكحلي. شنو عمي؟ عمي يبكي على الكحلي يبكي. سولف يا رفش. قال عمي خلي يعطيني مجال يوم وين اشيله. ترضاها يشيل عمي جارك يشيل؟ يشيل ما يضر. ليش يشيل؟ يشيل الشكو. شلون يطق ابني؟ ابنه يدفعني. دافعك لو ما جهال دافعك. عمي وتعاركوا. وذبه بالخيس طايح. جهال وتعاركوا وانت صدق تحكي؟ لا ماكو جهال، انا زلمة معذرب، حظه بختي. ما تخاف من الله؟ ما اخاف. ها. اي انا زلمة متعافي. متعافي. غير لاقي هذا فقير لاقي؟ ماكو فقير، انا ما لي غرض، شلون يحاسبني؟ من رخصتك. عمي انت شنو مطلبك ويا علي الكحلي؟ غير تقول لنا مطلبك شنو ذنبه؟ القاع قاعنا. عمي يومين قال وشيل. قاعنا. الله لا يرضى عليك عادل. الله لا يرضى عليك. يعني حتى تعتبر روحتنا. شنو ذنب الزلمة تكورون عليه؟ شو يسوي له؟ سوي له؟ بعد بخت ماكو بالعباس ماكو بخت. ماكو جوره بعد؟ لا الخوه تعرف، لا الجوره، لا الانسان، لا كبير القدر، انت منين عمي؟ من يوم ولا انت؟ هسه انت مع الفروخ هاي صغار تعاركون ما استحون؟ ما عيب عليكم زلم كبار مشوربين. حتى بخت ما خليتهم عند الخير، الله لا يرضى عليك يا عادل. شنو عم تفتر على الوادم انت مسدسك؟ شكو مطلوب الله يستر وتصيح بالشارع. والسبعة اللي الكحله عندنا بس هو بالسلف خير، خربته ويا اهله. ما خليت خوله ولا خليت عمام ولا خليت خوال بسببك عمي. اندم المن بعد المسجد اكبر عليكم. غلطان انا. شونه؟ شنو اخوي؟ انا بعد ساعة اطق الجلطة. لا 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 انا غلطان. انا بعد ساعة اموت والله اموت بسببك. بخدمتك. روح جيب علي. انا راح اجيب علي الكحلي وجه. انا بخدمتك. وانا بخدمتك اخوي والله. تحسفت؟ اي والله حسيت بالذنب. يشهد الله حسيت بالذنب. هذا هو فقير. فقير عمي. فقير عمي علاوي. انغريت يا اخوي. ابنك شامر عليه حجار. انا وذنبني عم انا وذنبني. السلام عليكم. السلام. السلام عليكم. اخوي علي. عادل ليش؟ اخوي انا بخدمتك والله غلطان. يعني انا مو حاشك ولا اخوك. هذا علاوي شو؟ يعني على مو جاهل تفتيم تبيعني. وتصيح علي قدام العالم اخوتي ليش؟ الله يرضى محمد. والله علي بخدمتك انا والله غلطان. والله غلطان يعني انا مو حاجة عمي. يعني انت ابنك ترضاها يصير معقرب؟ يعني ترضى ابنك يصير باطل؟ انا وزن عمي. شلون توزن؟ والله انا وزن. جات تعلمه تقول له هذا عمك، هذا جارك، هذا اخوك. حب اخوك علي والله ما يتعوض هذا الزلمة بالله ما يتعوض. بعد اخوك قلبه، بعد اخوك احسبها علي. علي لا تبكي لا تبكي لا تبكي، بعد اخوك قلبه. شيخنا انا بخدمتك، لا تبكي بالعباس انا غلطان غلطان يشهد الله. هذا وقت عادل. لا غلطان. الله فقير. اي والله فقير. الله فقير وابنك زين علي. الله اكبر ما خليتهم خوه. والله يا اخوي انا غلطان صحيح، بالله غلطان، حسيت بذنبي خال علي، والله حسيت بذنبي، بس انا شو اقول انا؟ خش بجارك واضحك من صدق بوجوه خطارك، خل جارك عدل وياك مش تخرب بجارك، واضحك من صدق بوجوه خطارك، دارك موشكو تحفيظ، دارك موشكو تحفيظ، خلها تنشهي بدارك، عم صناديق الزلم من تدخل الديوان بالك تغطي اسرارك، صناديق الزلم من تدخل الديوان، علاو اخويا صناديق الزلم من تدخل الديوان بالك تغطي اسرارك، بيها وصيتك وانت تحكم، بيها وصيتك وانت تحكم، بيها وصيتك وانت تحكم. احنا نريدك هذا الزلمة، ما نريد الخسره ونروح من عندنا بعيد. عمي هذا علي الكعل، هذا ابو بخت، هذا معروف. عمي. هذا ميسان خلينا نسولف لك عليه. عمي ما اريدك يا عادل باكر منا وهذا عقالك، مشي عليك البخت، مشي عليك البخت. اسمعني، وهذا عقالك، وهذا عقالك، وهاي جيتك دار اله من عند ببلاش، هاي قاع ووصلت قاع يزرعها ببلاش، وهاي لعيونكم سدون مني بعد. مشكور مشكور. وانا علي هاي القاع اللي حاط بيها الك محوله الموهب للجاويد، وهاي القاع زرع لك، وانا شنو تلدونه بخدمتك. ما ريتها تتكرر يا اخوي. وانا لا والله بعد ما خلونا ستر بختكم، ترى تخسرونا من يصير والله فينا شيء. انت ستر بختنا بالله الكريم، ستر بختنا، وانا اعتذر. اعطيني ايدك وانا خادم وممنون، وانا ارجو المعذره وغلطان. مشكورين. لا تبكي اخوي، ارفع راسك بعد اخوك. خال علي 100 هلا بكم سالمين شيخنا، وارجو المعذره منكم يا هلا والف هلا، سالمين رشدوا بالخير. هلا والف هلا شيخنا، شيخ رفش، هلا والف هلا، انا خادم وارجو المعذره منكم. مشكور. هلا والف هلا، اخذوا راحتكم، 100 هلا بكم. استغفر الله رب العالمين. تعال ابوي هنا. تعال انت وزيتنا عليهم. اي ابوي، ابوي بعد ابوك وقلبه، انا ما راح اقول لك شيء بعد ابوك. باكر باكر شو يصير بشو اسمه بابنه لا تحاكي بعد ابوك، وكل ما يمشي تسلم عليه سلام كثير. وهذا المسدس بعد انا بيعه بعد لا ما شوف، وجارك ثم جارك الله ممصي سابع جار، سابع جار الله ممصي بعد ابوك بعد لا تحكي. شوفه وحبه وطيع علي، وهاي كل ما يمشي يمك لا تحاكي بعد ابوك. وحسيت بالندم والله يا ابوي، حسيت بالندم انا شلون البشر هيك. يلا ابوي قوم لنا، يلا بعد ابوك يلا.